السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. 58 وحنا من المجاهدين، كان بانا هو المسؤول تاع العرش. كي تسموه؟ بالمخفي محمد، والنقمة وعلاه بالمخفي محمد، والنقمة نتاعه دات يسمى حضا الاسم نتاعه قي بوناقة. بوناقة، نسمعوا. بوناقة، معناها بوناقة، حتى نحضر الدولة مثل فرنسا تتبع في هذا الاسم، تهضر تتبع فيه. نهار اللي قبضوه كي رب العالمين سلكه هرب. نهار اللي هرب رجع للجيش، قال لهم اعطوني مكانتي خليني قاعد في الجيش. ونهار اللي حكمت عليه اخلف روحه بديك السنطرة وما تم الارض. استشهد. أوه، استشهد. واش من عام استشهد ربي؟ استشهد في 60، 59، اخر شو 59 داتنا فرنسا إلا. المنطقة اللي استشهد فيها كسموها؟ ما منطقة ما بين الخضر وعين الأوراق، ما بين الخضر وقول الخضر، احنا نقول لها القعدة. القعدة، ايه، المقعدة. القعدة نتاع الخضر. إيه. نسمعوا القعدة. قعدة نتاع الخضر، وما القعدة ذيك الشرق راه فيها فلو. ذيك تاع افلو، ايه. ايه، هذه قي مساحة قاعدة معنا كيما هاك نتاع مرعى، يقول لها القعدة، القعدة نتاع الخضر. هذا ثم استشهد، واستشهد في 60، والحي اللي كانت صعبة في وقت الثورة ونصحي عليها أنا 59، 60، 61، هذه مرة كانت مرة المنطقة هذه من عين الأوراك ضربة، هذه مرة ما كانش. كانش قال اللي جا في فرنسا، اللي كتلته كتلته، واللي عذبته عذبته. هذا 3 سنين اللي جو صعبين، اللي نصحي عليهم انا صعبين. من 58، 59، 60. حتى ال 61. 62 قول ماشي سلفي وسلفي. عاد ما شوية تحية انتهى. المعارك اللي تسمع بهم بالجهة هذه؟ المعارك اللي نسمع بهم انا يقولوا قارة الطالب فيها معركة كبيرة، ويقولوا المعركة الأخرى في تامدة، راه مر اللي الاسم هذاك اللي كان اللي معنا طارت عينه فيها حياة الحاج محوش بالمخفي. هذو المعارك اللي نسمعهم انا وانت وبونقطة، هذو نسمعهم. ولا فايشة البيسي يا الحاج، هذه درك علاه محسوب سموها فايشة البيسي هذه اللي رانا نعرفوها دروك؟ هذيك فايشة البيسي في 61. في 61 كانت هي المنطقة، منطقة كان يتحكم فيها عبد الوهاب مولاي إبراهيم. معناه كان فيها البيسي تاع المركز والثنية البيضاء هذه. الثنية البيضاء القبلية ذيك. كانت فيها الناحية. وكان ذاك الوقت يتحكم فيها الرقيبي. هذا باش على واش سميناها فايشة البيسي. كان فيها بيسي معنى نتاع المنطقة، وفيها البيسي نتاع المجروحين. المجروحين محسوب. المجروحين. من جملتهم مجروحين كان فيهم عمك ولا اخوك ولا كي ولد احمد العايب. بوتخيل. بوتخيل هو. بوتخيل. اللي كان معنى هذاك الوقت يصواني المرضى. بوتخيل. بوتخيل. في هذاك الوقت في 61، في 61، وهذا هذا بوتخيل، وكاين واحد يقول له الريابي، نقول لك رزيقي مومني، بين الرزيقي والمومني ما نعرف. يقول لها مرة لي اسمه الله، لا مرة لي اسمه مسكين. هذا تعشوا عندنا احنا في 61 الضربة تاع ذراع الشهداء. تسمع بالثورة تاع ذراع الشهداء؟ واه واه. فهمت. وهذا اللي مومني ولا مومني ولا رزاقي يقول الريابي. الريابي. يقول الريابي. تعشوا عندنا وهو يصوانيهم في 61، هو يصوانيه ولد أحمد العايب. لخاطر ذاك الوقت كان الحاج الأخضر، الحاج الميلود، الحاج بومامة، ها هم عارفين كاع كلش، معنا يقولوا هو اللي معنا، قالوا لنا هذا ولد أحمد العايب، هما في ذاك الوقت. أيا فما انتهت، ما نقول غير استشهدوا ولا كيسرى. بوتخيل استشهد. إيه، ما نقول لكش كيسرى، معناها في في الضربة نتاع ذراع الشهداء فما تبليساو، وهو اللي كان معاهم وكان يصواني فيه. وبوتخيل ولد الحاج هذا ما كانش يجي فما. وين هو بوتخيل؟ منا في الأخرى. يوسف بن يوسف. بن يوسف. بوتخيل. حاج بوتخيل احنا نقولوا. يه. عاش قاعد من بعد، عاش في الاستقلال، عاش ياسر. الحاج عبد الرحمن. ايوه. حاج بوتخيل. إيه. ما شفيتش عليه هو. إذا كان يجي من فم ما صحيتاش. المهم اللي كانوا يجوا من فم هذا جا هو وقسم التمريض بوتخيل ولا كيقول له بوتخيل عفان. بوتخيل جا هو وقسم التمريض فيهم هذا نقول لك مومني ولا رزي، يقول له كيما راني سميتها الريابي. الريابي. يقول له الريابي مجروح في الضربان تاع ذراع الشهداء. والمنطقة هذيك اللي كان فيها عبد الوهاب حاكم المنطقة، والرقيبي بالرزوق حاكم الناحية. هذا الشيء في 61. نسولك على واحد يقول له مراد، ما تسمعش به؟ مراد لا كان مات بكري. لا، ما مات له الاستقلال، ما هو الشهيد والو. لمن؟ ما هو ما من تل، ما هو تجيها كاع منه هو. والو ما يقولها قائد نسمع مراد. بمراد ونسمع بمراد ونسمع الاخر بن سيد الحاج مات بكري، هذاك بن سيد الحاج. بوشريط. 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 بوشريط نشفى عليها انا، بصح التاريخ ما نطيش نقول لك وين واش من تاريخ نشفى على هذا بوشريط. تقدى احنا عندنا في الخيمة في المراديف، كان حياة شيباني معنا وتقدى فم يقولوا بوشريط بوشريط، بصح التاريخ قيع مشاو الثورة. هذا بوشريط شتو انت ولا ما شتوش؟ شته. كي داير في الوجه نتاعو؟ وجهه ابيض داير الخروج. داير اللحية ولا مش داير؟ لا لا ما كانش ابيض داير الخروج. هذا بوشريط. واه. مراد غير نسمعوا يقولوا مراد مراد، بصح ما شفتش عليه. مراد كاع على حسابهم مات لا هنا كاع في والو ما شفتش عليه. عنده واحد 4 سنين مليح. ما شفتش عليه. والمنطقة هذه، المنطقة هذه اللي كنت نعرفهم أنا وكانوا صغار معاها، طيب الأزرق، ولا طيب الأزرق بن سيد الحاج. سيد الحاج. وكان معاهم هذا تاع بريزينا بنيبر. الجلالي. بنيبر الجلالي. الجلالي. كان مع عبد الوهاب وهم الصغار، كان حياة العربي خلوفي. هذو كانوا في الوقت هذا كانوا من المنطقة. بصح هذو زوج كانوا يجوني ضعاف ذاك الوقت. أنا صغير ولكن هما يجوني ضعاف معنا على الآخرين. طيب الأزرق هل اليوم حي؟ هو بن سيد الحاج. يقول له طيب. وإحنا الحق راه كاع داي الاسم الصحيح معنا، الاسم الصحيح معنا نقولوا قيل أزرق، وهو يقول له طيب. راه مسمين عليه شارع ياك. وعلى كي يقول له الحاج بنيبر. الجلالي. الحاج جلالي بنيبر كان معاه مع ابراهيم. 61 كان معاه. هذا ابو شريط وين استشهد ولا؟ ما نعرف. سمعتش؟ والو. في ذاك الوقت. والو، نقول لكش وين استشهد، ما نكذبش عليك والله. يقولوا استشهد، مات. احنا ذاك الوقت ما كانش قال استشهد، قال فلان مات وخلاص، نسمعوا كي هاك مات. ايه هو. ولكن هو شايفه هنا شايفه باللي في شو الحال، شايفه منين بدات العاشرة دخل هنا المراديف. اللبسه كان يلبس جلابه ولا وش ولا برنوس الوقت ذاك اللي شفته انت؟ الوقت اللي شفته هنا ما نيش شافي الا باش برنوس ولا جلابه، ما كانش جلابه ذاك الوقت، ما تكونش جلابه ولا، وحتى ال militaire كيما ما كانش ذاك الوقت كاين. اما شاو الثوره ما كانش يديروش حوايج اللي ما تبانش، نقولوا باش مفضوحه. لبستهم العاديه اخرى. اللبسه تكون شويه مرمزه مثال، الا قبضوا واد ولا قبضوا حجره ولا قبضوا كاف، ما تكونش بيضاء معنا كما رانا نلبسوا اليوم. ولكن الجلابه والهدون حتى 9 من 9 لياه، من 59 لياه بدوا، وقول 60 ما تلقاش جندي بلا هدون ولا بلا جلابه، بصح حمراء ماهيش بيضاء ولا على حساب كحلة الارض باش ولا ما يبانش. والو والو والو. وياسرين، ياسرين اللي مثال كانوا ذاك الوقت مسلحين، وياسرين اللي مساكين قايق ذاك اللي عندهاش كابوس ولا قرونات ولا ما. إيه. المعارك هذه ما سمعتش كما هذه اسمها ام القراف ايوه، ام القراف اللي استشهد فيها، اللي جرح فيها حياة الحاج حياة الحاج بحوص. ام القراف انا اللي غير بالصم ياك؟ جيت الصم. ما هو ها في الجبل ذاك تاع بالسباع من ظهره، احنا نعرفوا قيب السباع. معروفة بالصم هي. ام القراف والصم لحظة بعضها. ام القراف. ايه. ام القراف اللي جرح فيها الحاج بحوص. وعلى ما يحكي لنا حياة البلاندي كان حاضر على حسب ما يحكي لنا. المسؤول نتاعهم استشهد وهو خلفه باش بلاصة هذا الحاج بحوص الله يرحمه، بلاصاه قال لها خالي روح معنا في العرعرة ذيك. هذا البلاندي يقول بحوص. يقول لها خالي روح في العرعرة ذيك. قال ما يصيرش يخص يوصل البلاصه ذيك. قال لها احمد هنا يطيب طيري. ما وصل لها بكت عليه الطياره، عينه طارت فهم. ولكن كاع شتو. السبح عينه الله طارت. يرحمه مسكين. عينه طارت ثم. هذه الحكايه يحكيها لنا احمد البلاندي. قال قالت خالي قال قلت له في العرعرة، قال قيام ما وصل لها، قال له هنا يطيب طيري، لخاطر هاي واضحه، مثال باين. مفضوحة. مفضوحه. هي تجرح مسكين من عينه وتجرح في المورد، في ضربة المورد. تاع المورد هذا. المورد اللي منه. هذا نتاع درع الشهداء. تجرح ثاني فم، خاطر كانوا مقسمينهم اللي كانوا مجروحين، كانوا مقسمينهم هنا في الدير هذا نتاع المراديف. بحوث ما حضرش في تاع الكيران، كيران الحارقين هذا تاع الزرزور. ما اظنش لا تاع الزرزور وغير حاضر لحياة حمزة. حياة حمزة بن مخفي. وهو الله اعلم حتى من بعد. حاضر فيها الله اعلم ولا ابراهيم عبد الوهاب اللي يقولوا عبد عبد الوهاب ها هو اللي كان. حاضر. إيه عبد الوهاب، والحضور اللي كان قبل بن مخفي حمزة مع عبد الوهاب هو اللي. ايه شيبوب شيبوب وهذيك. هذا الكار تاع الزرزور. إيه كان اليهودي هذيك. ايه هذاك حكمت عليه واحد عمي يقول له الحاج الاخضر، راه مات غير هنا. الحاج الاخضر معروف. كنا في الصحراء وهو جاء. جا الربا يظهروا معنا يدي صوف ولا تهين ولا كانوا يخزنوا في ربا. هيا كي جا كار اليهودي ذاك رفد قشه ذاك وجا فيه منين وصل فما للزرزور لقى الكار الحجرة بلع الطريق. هيا تكلم البارود نزل القاشي منه وهرب. قال لنا كل كنا كان القاشي جاي محسوب بقى يجي من الطريق يخرج من الثنية. جا ضربوا وحدنا من هاك عمارة تكفحنا قرضوا الضلعة على حساب ما يحكي لنا. يا قرضنا الضلعة ورينا. منين جينا في الدير قال انت الضلعة قبلت الثنية تبرمنا شوف الدخان حرقوا الكار. واه حرقتها كانت قاعدة قاعدة. هذا الحكاية هو تيم الأبيض تاع الشا الله يرحمه وكان بصحته وإحنا في الصحراء. من بعد العشاء جاء صباح عدنا هيا قاعد يزقي لحية با جمعوا هما ربعة حياة عبد القادر وحياة عيسى وهذا الأخضر وبا الميلود مانيش صحيح يا ودي ما صحيتهش هما ربعة. هيا قعدوا يسولوا فيه الأخضر جيت وجبت قشك وودي قال لهم وين نجيبه حيات لقيت الكار والبارود تكلم وحنا كي هربنا قال له بعدنا تبرمنا لقينا الكار حرقوه. واحد من العمامي قال لها الأخضر واش راك تقول؟ ذوق الطاع والله خيانة كاع شوفوا. إيه، في بدايتها. تكلم حياة با الله يرحمه قال لها يقول عبد القادر، عبد القادر قال له احكم فمك حياة با داخل للسياسة. وهذوك ما على بالهم. مازال. والشيء اللي جابه في الحج التالية. معناها كان حاج غير قدام الثورة شوي. قال له عبد القادر احكم فمك. كيما هكذا. هي صحيح عليها كذا. هي من فمنا الثورة قعدنا وقت ثاني سمعناهم قال راه مات محمد بلاقة ولا أحمد بلاقة؟ أحمد بلاقة، إيه. أحمد بلاقة. إذا أقولها. إيه، ما فهم خلاص، هي ما فهمنا. هذاك يصير. أحمد بلاقة قلت لهم جيت الحمام تاع أربعة. وما ما نقول لكش أنا ذاك الوقت غير يقولوا كي محمد ولا أحمد بلاقة والله ما. إيه، سمعتوا لا، لا، البعد تسمى. باش نقول لك وين وين مات والله ما نعرفه. ما نعرف. إيه، شنو فيها؟ بصح شوف الثورة 59 والستين والواحد وستين هذه مرة، هذه مرة مرورة. يا ودي. لا، لا، هذا لا كلام. ها هو يعطوك تاريخ ربا كان فيها واحد يقول له قنون حاكم فيها اللي قبضه الله يستر. قليل اللي يسلك من يده. قليل اللي يسلك من يده. وانا شته القفان تاعك يبارك ذا ولا اكثر غير في هذا. قالوا كان صحيح. إيه. انا شته. انا شفته. وإلا ضرب واحد ما يقولش هو. اللي ضربه يطيح الارض ما ما فيها شيء. قلت له ما متهني وكانوا يخافوا منه كل اللي تقبضوا يخافوا من بحث قنون هذا. يا اليوم الحمد لله رانا في نعمة. اللهم بارك. رانا في نعمة. ولا الضربة هذيك اللي داوكم انت وحياة الحاج ميلود وراهم طلقوا لكم القلم وتسكرت داوكم بالعين وقلت لي كانوا يبحثوا فينا. هذيك معناها هذيك احنا داونا من عند القلم. لا احنا خطينا شوية الموضوع. إذا كانت البلاد هذه مجزية. دير هذا كيما رانا كيما راه مضي وكذا. وحنا جينا كاع ربنا كاع بمالنا كاع يسمى كاع المرازيق. رابوا بالمال، كاين اللي يكب الزبيشه، كاين اللي يكب البنطريف. نهار من النهارات صبت علينا فرنسا. هربنا احنا ما عارفين حاجه، هربنا من الحاج ميلود كان معنا قاده واحد يقول له عبد القادر من لباكليه. هربنا احنا لاصقين في حياة الحاج ميلود، لاصقين فيه وقبضونا احنا. عندك اللي ما هربش، احنا ستة هربنا، قبضونا الستة. اللي ما وين هربش ما هربش. حياة الحاج الأخضر قاعد من القلم لحتى نزلت الهليكوبتر. وين داوكم؟ قلنا عين الوراك، ياك الخيام راهم في عين الوراك. إيه ولا فما في لا العين. ما عامين ولا 3 رانا السلك قيل بان نخرجوا قيل من الباريال. واش هيا داونا بايتين فم، والصباح صبحوا يبحثوا فينا. راك عارف البحث معنا احنا صغار، انا وعبد القادر هذا صغار. كان واحد ولد ابو الشيخ بكالي. يقول عبد الحاكم كان شاف ذاك الوقت، دايرين كل دوار دايرين عليه شاف. هيا جا، احنا زوج خرجنا. هذاك الفسيان اللي كان يبحث فينا معنا، كان يبحث فينا قيس يسول فينا، ما احنا ما بطلنا ما دارونا électricité ما والو. كي جا حياة عبد الحاكم الله يرحمه، قال له هذو صغار، هذو ما في حقهم لا حبس لا حتى حاجة. واش هذا؟ واش هم عارفين؟ انا بصح كنا صغار. هيا خرجنا، والحاج الميلود والحاج الاخضر ومعمر ولد عيسى وواحد اللي قريب يقول له محمد، راه مر لفرنسا ونقول لك راه حي ولا مات الحاج. ما نعرف. مات ولا ما نعرفه احنا. تعرف على خاطر عندكم ايوه. راه لهنا ذاك. ايه، وحياة الميسوم، حياة الميسوم هذا عماري. هذو شدوهم، احنا طلقوهم. كانوا في البحث. المال هذاك اللي حكموه بزوز اللي قعدوا، اما الحاج الاخضر حكموا عليه، والمال الاخر مر. منين يخرج؟ ماكش عارف المنطقة انت. راح. يخرج ياخذ ضلعة العقاب هذه وخرج على الكريمة، تلقوه فما فرنسا اداته تخرجه للطريق هذه. راه كان مقام بكري يديروه هنا في ثنيات الكريمة، منين كانت الزوايد ديك، الزجار ديك تجي على الزوايد، كانوا يباتوا فيه، نلقوهم يرفدوا فيه، يرفدوا في القلم. بداوها كاع. واللي تبقى درع الجبل نشان من فما دا خط بان. كان ذاك الوقت اللي كانوا حركة كان.